اليوم اللي غرقت فيه العباره كان في ماتش البطوله الافريقيه لكره القدم، اللي حصل بدا الناس غير مبالين بالمره، بدا الشعب كله غير مبالي. انا شارب تذاكر. الناس خرجت في مظاهرات وخرجت في احتجاجات على حاجات كتير، لكن ما حدش خرج عشان 1034 مصري خرجوا يطبلوا يزمروا. بس هم في النهايه انا اقدر اقول ان برضه هم ضحايا. ضحايا ايه؟ ضحايا نظام همشهم، ونظام للاسف الشديد خلق عندهم اللامبالاه وعدم الانتماء. ما اجي اتكلم عن فيلم هسرح مع الاب اللي قعد 20 سنه واللي فقد كل اسرته، زوجته وبناته الثلاثه وابنه. واحد كل هدفه من الحياه خلال 20 سنه عاشها في الغربه ان يقوم اسره، يخليها تنهض، يخليها تعيش بشكل ادمي. اما يفقد كل ده يبقى يبدو ال 20 سنه من عمره ده عبث. وايه في الاخر معنى الوطن؟ لو مخرج او كاتب هيتصور هذا الخيال صعب انه يتخيله يعني. القصه بتنسج قبلها بكتير طبعا يعني. حبيبي بابا، ازيك يا بابا؟ نفسي اشوفك، مش عايزاك انت تيجي، عاوزة اجيلك، وحشتني. انا فقدت حياتي. انا لغايه دلوقتي ما اشتغلتش. انا لما بفتح الباب يعني بحس ان انا مش داخل الشقه، السجن، تربه ممكن، لا مش شقه. افتكر فاطمه لما كانت شعله في رقبتي نط عليا، لا. خذوا كل ما عندي وأعيدوا إلي فاطمة، أعيدوا إلي ضحكتها، أعيدوا إلي بسمتها، أعيدوا إلي دمعتها. وفاطمة عند بارئها وخالقها ولن تعود، ولكن فاطمة التي أعني هي مصر الحرة القوية المزدهرة. قالوا لي اشتغل في كامبات الانجليز دول واكلينها وكل معاهم. قلت ليه لا بدل ما ياكلوني تاني ما دام الحكايه هتفضل كده. وانا في مكتبه جالي تليفون ان في عربيه اتحرقت. عادي، امال يعني سواقين النقل كمان. ابعطي افهم ازاي بيحرقوا ويعوضوا. كان في محامي متوكل عني قال لي هيدوا تعويض 300,000 عن كل واحد، بس بشرط صغير ان انت تتوقع ان انت مش هترفع قضايا ضد شركة سلام لا في مصر ولا خارج مصر، ولا هترفع قضايا ضد اي جهة اخرى. قلت له كده الكلام كده يعني يكاد المريب يقول خذوني، يعني ابعت للمدعي على الاشتراك وقول له لو 300 مليار مش 300,000 انا مش موافق. ومن قتل نفسا مؤمنة كملي، احنا مؤمنين مش كده ولا ايه؟ فدية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. الدية دي من جرائم الدية. أنا نفسي آخد حقي في بلدي. رحت للنائب العام، بختصم النائب العام استئناف، بتبع كل الوسائل. لما رحت المحكمة بدأت أسأل عن المالك، مين مالك العبارة؟ مفيش حد بيجاوب. حتى قاضي محكمة الاستئناف ودي مسجلة قبل الجلسة الأخرانية قال لي يا دكتور محمد على فكرة احنا ممكن نمشي في اجراءات المحاكمه بدون ما نعرف الملاك. انا مش معقد، انا هقدم. واولادنا اللي ماتوا في الحادثه اكتر من اللي ماتوا في غزه. طبعا انا كنت اتمنى ان اولادي يموتوا في غزه شهداء عند ربهم، لكن ما يموتوش بسبب واحد فاسد. مش عاوز امتدح عصر عن عصر، انا مش من انصار الحنين للماضي، بس بتذكر وقت ان الناس كانت بتمشي مش محنية الظهر، كانت عندها إحساس
بالثقة بالنفس، إحساس بالكبرياء، بعزة النفس، بالكرامة. عينيها بتشع ده. تأملي الناس في الشوارع هتلاقي الناس محنية، العين حزينة مقفولة، في إحساس بالمهانة، في إحساس بالضغط. وهو ده الحالة اللي ممكن أقدم عليها العبارة، إن في بلد بتغرق، مش العبارة بتغرق، البلد بتغرق، وده حقيقي. ما احبش ان فيلم يعمل كآبة، هو طبيعي الكارثة تعمل كآبة، ولكن انا عاوز اخلي الناس زي ما قلت اساعدهم على فهم الحياة. محتاج نهاية متوهجة، نهاية ممكن يبقى فيها شجن، ممكن يبقى فيها بعض المرارة، ولكن محفزة للناس ان هم يقاوموا، ان هم يحبوا الحياة، ان هم يتوازنوا. ويشوف اللي حصل لي. بحبك يا أمه. زيارة الرئيس المصري لواشنطن وخلوته مع الرئيس أوباما في اجتماع مطول، هل ستحرك عجلة السلام نحو الحل النهائي؟ ولماذا تسكت الإدارة الأمريكية الجديدة عن ملفات الإصلاح والحريات في مصر؟ وكيف يرى المشاهدون موقف البيت الأبيض من مسألة التوريث؟ منبر الجزيرة، منبر من لا منبر له، يأتيكم مباشرة بعد حصاد السبت. اللي عاوز ياخد حقه ياخده بايده. لا تخشون الا الله. يا قضاة يا قضاة يا قضاة يا قضاة. الحكم الصادر في القضية رقم 2887 لسنة 2008 جنح مستأنف البحر الأحمر بجلسة اليوم 11/3/2009 بحبس المتهم ممدوح إسماعيل محمد علي لمدة 7 سنوات مع الشغل. اعتبر 7 سنين دي خد براءة، اعتبرها براءة. هذا يعني ببساطة أن كل شهيد أو شهيدة مصرية غرق في عبارة الموت تساوي يومين سجن. عايزاهم يحسوا بينا، يعني على الأقل يخلوا عندنا أمل في الدنيا اللي احنا عايشينها أو في البلد اللي احنا عايشين فيها، إن احنا نحس فيها بالأمان، ده من حقنا. الحادثة ذات نفسها ممكن طبعا تنفع فيلم، بتوري وهي مثل حي يعني للحالة اللي وصل لنا فيها البلد من إهمال، من استهتار، ومن فساد. انت عارف ولا ايه؟ مالك؟ كشفوني يا استاذ، عرفوا ان انا ثورجي. هم مين دول؟ البوليس. ازاي الواحد يقعد ساكت وهو شايف الظلم ده كله حواليه؟ ازاي بس؟ لو هنعمل فيلم عن العبارة نبتدي بقى ايه افان تتر قبل ما ننزل التترات، اشوف بكابورت كده طالعه منه بقى صراصير وجراثيم عماله بتجري شمال ويمين كده وبتاع، ومنها اعمل مزج على مكتب بتاع الناس اللي هم المفروض صحاب العبارة وقاعدين بيكلموا، وطبعا بيكلموا في المليارات والالوفات، ولا مش فاضيين، لا لو دخلناها عشان تروح تعمل صيانه مش هنلحق الرحلات والبتاع ومش عارفه مين، وابتدي كده. التيم اللي اركز عليه هيبقى حد من عائله الضحايا. في مجموعه من الطقم كانوا بيتعالجوا، بعد كده كانوا طلعوا عشان عايزينهم في شهاده واختفوا ومحدش عارف لهم طريقه. الاحتمال الاكبر ان هم خافوهم، موتوهم، دفنوهم، رموهم في البحر، اي حاجه عشان ما يدوش اي اثبات تدين الشركه. القصه دي تغري انها تعمل فيلم، بس هل حد هنعرف ناخد تصريح رقابه؟ احنا كنا يوم جمعه قاعدين
هو قايل انا هكلمكم في التليفون وكده، نستنوا انه يكلمنا، ما كلمناش. بس لقينا اختي